السلام عليكم البنات. هادو les sushis اسهل ما يكون. اول حاجة كنبدا بها، كنشد الروز كنغسلو سبعة ديال الغسلات، لابد من سبعة ديال الغسلات. من بعد كندير عليه الماء، كيكون فوق منه غير شويه، القياس ديال الظفر ديالك، القياس ديال الماء، يعني غير تقريبا واحد 2 سنتيمتر ديال الماء ولا غير 1 سنتيم ديال الماء اللي عايم على الروز. كتشعلي عليه 10 minutes وكطفي عليه. شتي، كتحطيه في الطبسيل وكتخليه تيبرد شويه، وكتصوبي واحد la sauce كديري فيها جوج معالق ديال السنيده والخل، الخل ديال السوشي كيتباع، انا غادي نصيفط لكم التصويره ديالو. من بعد كتشدي الحصيرة كديري فيها السولوفان وكتحطي عليها les feuilles ديال النوري ولا السوشي، كديري فوق منها الروز وكديري cornichons، كديري الخيار، كديري l'avocat، كديري السوريمي، وحدين درت فيهم ال saumon fumé، وحدين درت فيهم ال saumon frais، وعلى حسب نتوما اش بغيتو. كتشدو وكتدوروه بالحصيره الدورة الاولى وتسرحوا وتجروا بصبعكم، انا غنصيفط لكم كيف التصويره، وكديري وتعاودي تقلبي وديري الدورة الثانية وتمشي كتعدي فيه، والصحة والراحه، ساهل. بالنسبة لوحدين اخرين، انا درتهم بالوراق ديال الروز، فزكتهم في الماء وسرحت فوق منهم فيلادلفيا، وكيف شفتوا في الصورة حتى هما فيهم الخيار، فيهم l'avocat، فيهم السوشي، كاين اللي فيه ال saumon، فيه السوريمي، سمحوا لي، وصافي كتلوي بنفس الطريقه. ها كيجيو ساهلين ولذاذ بزاف.